النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا كنز الناس الذهب والفضة فاكنزوا أنتم هؤلاء الكلمات. وذكر في دعائه: وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا. هذا الكنز الحقيقي في الدنيا، القلب السليم. ولهذا أيضا لما نزل قول الله تعالى: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم، قال الصحابة: يا رسول الله، أي المال خير فنكتنزه؟ إذا كان الواحد منا محاسب على كنز الأموال إذا ما أدى زكاتها، طيب أي المال خير فنكتنزه؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قلب شاكر ولسان ذاكر وزوجة صالحة تعينه على أمر آخرته. قلب شاكر، قلب السليم. لماذا هذا أعظم كنز في الدنيا الإخوة؟ لأن حقيقة السعادة والراحة في الدنيا إنما تكون بالقلب السليم، كما قال ربنا جل وعلا: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. تأمل، ما قال ألا تطمئن القلوب بذكر الله، قال ألا بذكر الله، قدم ما حقه التأخير، وهذا يفيد الحصر. يعني لا تطمئن القلوب الطمأنينة الحقيقية إلا بذكر الله. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. الذي يعيش مع الله ويذكر الله هذا حي القلب، يشعر بأحلى حياة. قال الله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، حياة طيبة في الدنيا، ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون، يعني في الآخرة. فراحة البال، طمأنينة القلب، انشراح الصدر، إنما يكون بسلامة القلب وحياة القلب، أن يكون القلب متصلا بالله جل وعلا. وهذا في الحقيقة هو الخير كله الإخوة، لأنه إذا انصلح القلب انصلحت كل الأعضاء وكل الأعمال، فالقلب عليه المدار كله في الدنيا والآخرة، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. الصور، الجمال، القوة، المال، هذا محل نظر الخلق إليك. أما القلب والعمل فهو محل نظر الخالق إليك. كيف الواحد منا يهتم بتزيين مظهره وهو محل نظر الناس إليه، وينسى أن يزين قلبه بالإيمان وهو محل نظر الله تعالى إليك. هذا القلب فيه الإيمان، فيه كمال الإيمان. يتفاوت الناس عند الله بحسب ما في قلوبهم من الإيمان وأعمال القلوب، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.